وانا كنت هتكلم عن ايه؟ الجامعات الخاصه في مصر. قبل ما نبدا نتكلم في الموضوع هنشوف بس تقرير سريع كده عن اراء بعض الناس عن الجامعات الخاصه في مصر ونرجع نكمل تاني. يلا بينا. ايوه بتنجحوا بفلوسكم طبعا وكده. ايوه طبعا، امال بينجح طبعا، مفيش حد بيشيل. طبعا ومقضيينها طبعا، مفيش حضور وما عليكوش ضغط ورايقين يا عم. اه يا عم، امال ده احنا مقضيين اسبوع في الجامعه واسبوع في الساحل، وكمان ما عندكوش تكليف حكومي. بس كفايه لحد كده، تمام قوي كده، ده كده زي الفل. كل الكلام اللي اتقال ده طبعا انت عارف مكانه فين، صح؟ بالظبط كده، هو ده. السلام عليكم، ازيكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بعد ظهور نتيجه الثانويه العامه ومعظم الكلام دلوقتي بقى في ناس كتير بتسال عن الجامعات الخاصه. فيديو النهارده ان شاء الله نتكلم فيه عن معظم الجامعات الخاصه في مصر، وبالتحديد كليه طب اسنان. قلبي يا جدعان، كليه طب اسنان دي الحته الشمال، مش الشمال قوي عشان في دبله. يلا بينا نكمل. قبل ما نبدا يا صديقي الصدوق، خليني بس اقول لك كلمتين كده عن الجامعات الخاصه في مصر، لازم تبقى عارفهم كويس. اول حاجه وهي الجامعات الخاصه كلها زي بعضها، مفيش حاجه اسمها جامعه اقوى من جامعه في الشهاده او في التعليم بتاعها، فروقات بسيطه جدا تكاد لا تذكر، تمام. وده ياخدنا لاول نصيحه، وهي اختار الجامعه القريبه لبيتك او الجامعه المناسبه ليك ماديا، تمام. ولو ان انا افضل الخيار الثاني للرجاله، لان انت في الغربه هتتعلم حاجات كتير قوي، هتتعلم تشيل مسؤوليه نفسك، هتتعلم تعتمد على نفسك، هتتعلم حاجات كتير قوي في الغربه، هتبقى كل حاجه حرفيا انت تعمل كل حاجه لنفسك، مسؤول عن نفسك مسؤوليه تامه، كل حاجه انت بتعملها لنفسك، اكلك شربك سلطاتك بابا غنوجك كله عليك. بس هتتعلم، هتعمل منك انسان تاني خالص، هتكون انسان قادر ياخد قراراته في حياته، قادر يعتمد على نفسه، قادر يشيل مسؤوليه نفسه، هتعمل منك انسان تاني خالص صدقني. والغربه مش وحشه. تاني حاجه لازم تعرفها في الجامعات الخاصه ان الضغط موجود، انت عليك ضغط لان دي طبيعه الطب بشكل عام سواء حكومي او خاص. انت طول ما انت في طب فانت مضغوط صدقني. ومفيش حاجه اسمها الجامعه دي ما فيهاش ضغط، او الجامعه دي مفيش حد فيها بيشيل، او الجامعه دي هتنجحك بفلوسها عشان خاص وكده، فمفيش الكلام ده صدقني. ان انت لما بتشيل مواد الجامعه هي المستفاده منك ماديا، لان الماده اللي انت بتشيلها دي انت بتدفع لها فلوس في السمر، فالجامعه هي المستفاده منك ماديا. فانت لما كل ما هتقعد الجامعه هي المستفاده، مفيش حاجه اسمها الجامعه هتنجحك بفلوسك، او ان الجامعه دي مفيش حد فيها بيشيل، مفيش الكلام ده. ثالث حاجه لازم تعرفها عن الجامعات الخاصه، وهي بتوفر لك نفس اللي بتوفره لك الجامعات الحكوميه بالظبط، من تدريب وسنه امتياز وتكليف، عشان ما حدش يضحك عليك ويقول لك الكليات الخاصه او الجامعات الخاصه ملهاش تكليف، لا كله ليه تكليف وكله زي بعضه في الاخر، تمام. وبل في اراء كمان ان التعليم في الجامعات الخاصه بيكون افضل شويه من ناحيه التعليم والتدريب كاجهزه وكمستوى اجهزه وكده. نتكلم بعد كده عن الجامعات الخاصه في مصر واللي هم كتير قوي. هنتكلم بالتحديد عن كليه طب اسنان وعن مصاريف كليه طب اسنان، والمصاريف اللي هقولها لك دي بس لسنه 2023 2024 بالتحديد. الاسعار كل سنه طبعا قبل الزياده، فانت لو بتشوف الفيديو بعد كده فهي اسعار السنه دي، السنه اللي بقول لك عليها دي 2023 2024. يلا بينا نتكلم على اول جامعه معانا، وهي جامعه مصر للعلوم والتكنولوجيا، من اشهر الجامعات الخاصه الموجوده في مصر، جامعه محترمه جدا من حيث التعليم والتدريب، وكمان في اهتمام من الناحيه الترفيهيه. الجامعه موجوده في 6 اكتوبر في الجيزه، ومصاريف طب اسنان فيها السنه دي بتكون في حدود 145,000 جنيه مصري، تمام. تاني جامعه معانا وهي جامعه 6 اكتوبر، جامعه برضه محترمه جدا، ودي فعلا بيكون فيها فارق بسيط جدا في قوه شهادتها عن باقي الجامعات الثانيه، بس زي ما قلنا في الاخر كلها بتكون فروقات بسيطه جدا تكاد لا تذكر يعني، تمام. الجامعه موجوده في 6 اكتوبر في الجيزه، ومصاريف طب اسنان فيها السنه دي 110,000. نروح لثالث جامعه معانا وهي جامعه الاهرام الكنديه. جامعه الاهرام الكنديه ما فيهاش طب بشري، فطب اسنان هي اللي واخده كل الاهتمام فيها، ودي برضه حاجه بتميزها. جامعه الاهرام الكنديه موجوده برضه في 6 اكتوبر، ومصاريف طب اسنان فيها حوالي 115,000. نتكلم بعد كده على الجامعه الحديثه، جامعه MTI، ودي تعتبر من ارخص الجامعات الخاصه الموجوده حاليا في طب اسنان، ودي الحاجه اللي بتميزها. الجامعه موجوده في المقطم، طب اسنان فيها السنه دي في حدود 108,000. نتكلم بعد كده على الجامعه المصريه الروسيه، وزيها زي اي جامعه خاصه بس دي بتكون قديمه شويه. موجوده في مدينه بدر في القاهره، ومصاريف طب اسنان فيها السنه دي في حدود 115,000. معانا الجامعه اللي بعد كده وهي جامعه بدر، ودي بتكون جنب الجامعه المصريه الروسيه مباشره، ودي بتكون من ضمن الجامعات الغاليه شويه برضه، بتكون موجوده برضه في مدينه بدر في القاهره، ومصاريف طب اسنان فيها السنه دي في حدود 145,000. نتكلم بعد كده على جامعه سينا، والجامعه دي اللي بيميزها ان تنسيق القبول فيها بيكون اقل من باقي الجامعات الخاصه في حدود تقريبا 5%. يعني مثلا لو باقي الجامعات الخاصه تنسيق كليه معينه فيها مثلا 80%، في جامعه سينا لا بتكون 75%، تمام. عيوب الجامعه ان هي في سينا في عندها فرع في العريش وفرع الانطره في الاسماعيليه، فبتكون بعيد عنك شويه. ومصاريف الدراسه فيها برضو غاليه شويه. كليه طب اسنان فيها السنه دي في حدود 180,000. فرع الانطره في الاسماعيليه بيكون ازيد شويه، فرع العريش بيقل شويه، فهي بتكون في رينج 180,000، تمام. نتكلم بعد كده على جامعه فاروس، جامعه محترمه جدا زي باقي الجامعات الخاصه، وزي ما اتقال انك بتبقى قاعد سيكشن الدنتيشن بتبقى شايف البحر، فحاجه اخر روقان.
الجامعه موجوده في اسكندريه، طب اسنان فيها السنه دي في حدود 160,000. نيجي بعد كده لجامعه حورس والدلتا، والجامعتين بيكونوا موجودين جنب بعض في دمياط الجديده وطريق جمصه. برضه من ضمن الجامعات اللي هي مش رخيصه، طب اسنان في الجامعتين السنه دي في حدود 145,000. بعد كده نلاقي في جامعات زي السلام ونيو جيزه والالمانيه والبريطانيه ومايو والمستقبل ومصر الدوليه، كل دول اسعارهم لكليه طب اسنان بيكون فوق ال 140,000. تمام، وصلت معايا لحد هنا يا جلبي، ما تنساش اللايك والسبسكرايب عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن. ويلا بينا. كده دي تكون معظم الجامعات الخاصه في القاهره. ندخل بعد كده على الجامعات الخاصه الموجوده في الصعيد. نيجي لاول جامعه معانا من جامعات الصعيد، وهي جامعه النهضه، وتعتبر اقدم جامعه فيها كليه طب اسنان. الجامعه موجوده في بني سويف الجديده في بني سويف، وطب اسنان فيها بيكون حوالي 127,000. نيجي لتاني جامعه معانا وهي جامعه درايه. جامعه درايه الحاجه اللي بتميزها ان هي بتقدم منح كتير وبتقدم خصومات كتير ممكن تصل ل 50%، وكمان الجامعه متميزه من ناحيه الدراسه والتدريب. الجامعه موجوده في المنيا، وطب اسنان فيها في حدود 125,000. خلينا نتكلم بعد كده على جامعه سفنكس. جامعه محترمه جدا، وزي ما الناس بتقول ان مستوى الامتحانات مش اصعب حاجه. جامعه موجوده في اسيوط الجديده في اسيوط، وطب اسنان فيها السنه دي في رينج 115,000. تمام. خلينا نتكلم بعد كده على جامعه بدر فرع اسيوط، ودي فرع من جامعه بدر القاهره موجوده في اسيوط، ودي برضو تعتبر من الجامعات القويه لانها قديمه شويه. الجامعه موجوده في اسيوط الجديده في محافظه اسيوط، وطب اسنان فيها السنه دي برضو في رينج 115,000. تمام. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى اكون قدرت افيدكم بحاجه. اتكلمنا عن معظم الجامعات الخاصه في مصر، لسه في طبعا جامعات تانية كتير. لو حابب تعرف معلومات عن جامعه معينه ابعت لي في الكومنتات ونعمل عليها فيديو كمان. اتمنى اكون قدرت افيدكم بحاجه. سلام.